السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وصحة وعافية وستر ورضا من الله. نسمي الله ونصلي على الرسول. بسم الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. بصوا بقى جاي لكم بايه؟ بأكلة خفيفة وسهلة وبسيطة وجميلة. المخ بتاع الراس بتاعت الخروف. طبعا في عجل وفي جاموسة، دي بقى المخ بتاع الخروف. حلو قوي ومفيد ومغذي، وهنعمله بطريقة سهلة وبسيطة وجميلة هتعجبكم ان شاء الله. بصوا دي البهارات اللي هتتحط عليه: شوية كمون، شوية كزبرة، شوية فلفل اسمر، شوية توم بودرة، بصل بودرة. السبع بهارات. لو عندك ما عندكيش اكتفي بالبهارات اللي عندك في البيت. طبعا كل بيوتنا فيها بهارات، مفيش بيت مفيهوش بهارات. اللي موجودة عندك ان شاء الله فلفل اسمر بس وملح هيبقى زي الفل. حضرت حلة وفيها مية عشان اسلقه، يعني نص سوا كده، عشان لما اجي احمره هيستوي بسرعة. في ناس بتعمله كده على طول من غير ما تسلقه. انا بفضل ان انا اسلقه. طبعا اهو زي ما انتم شايفين حلة فيها مية بس تغلي شوية، واروح نازلة بالمخ. بمشي معاكم خطوة بخطوة عشان حبايبي الصغيرين اللي بيتفرجوا عليا يعملوا الاكل ببساطة وسهولة. بصوا نزلت بالمخ اهو زي ما انتم شايفين. معلش عشان انا ماسكه التليفون بايد وبشتغل بايد. هحط فصين حبهان وورقتين لورا بس، يعني ما تكتريش. كده تمام، بس عشان بس يقلب، بس يغلي غلوة كده وبعد كده هطلعه زي ما انتم شايفين اهو قدامكم. يغلي بس غلوة، بس هو مفيد وحلو وجميل والله، هيعجبكم يعني. طبعا ده كان عندي من العيد الراس كانت باقيه، بس انا اشتريت راس تانية وقلت اعمل البخ معاكم يعني. هحط فلفل الوان عليه، وهحط طبعا البهارات اللي قلتلكوا عليها. الراس بتتباع بتاعت الخروف ب150 جنيه. انا معرفش طبعا في مناطق، يعني في محافظات التمن ايه، بس هي انا عندي في الاسكندريه، انا من اسكندريه، والراس تمنها 150 جنيه. بس هو حلو يعني جميل، انا جربته قبل كده فقلت ايه اجيبها واعملها معاكم. طبعا انا عملت المخ وبعد كده هوريكم الراس برضو انا عملتها ازاي. جميله وحلوه وطعمها حلو وشربتها تحفه، يعني هتجيبيها وهتعمليها وهتكرريها. اكله جميله يعني. طبعا مخ سخن مش عارفه امسكه، هجيب شوكه دلوقتي وامسك بيها لان مش قادره يعني اقطعه لانه سخن جدا جدا جدا. اهو بقطعه قدامكم اهو. بصوا هجيب شوكه عشان امسك بالشوكة واقطع بالسكينة اهو. بصوا زي ما انتم شايفين اهو. بتقطعي حتة حتة كده مش صغيرة، يعني حتة ايه كده يعني. يعني تيجي تغمسي اللقمة كده هتبقى حلوة في اللقمة، يعني لا صغيرة ولا كبيرة. لو وصلتي لحد هنا يا قمر يا اللي بتتفرجي عليا، كومنت حلو كده زيك شجعيني عشان القناة تكبر بيكي ومعاكي ان شاء الله، وربنا كده يبارك فيكم ويجعلكم نعمة في حياتي. هنا حطيت حتة زبدة نزلت بيها. عايزة تحطي حتة زبدة وشوية زيت عشان الزبدة متحرقش، عايزة تحطي زبدة ومعها معلقة سمنة، براحتك خالص. اللي موجود عندك في البيت اعملي بيه. طبعا هنزل في قطعة توم. التوم بيودي الاكل في حتة تانية. جميل حلو قوي ومفيد جدا. يا ريت تدخلي التوم معاكي في الاكل في كل اكله. مفيد مفيد وحلو قوي وجميل، مضاد للاكسده ومضاد يعني مفيد لامراض كتير. ربنا يعافينا ويعافيكم، يعني حلو قوي قوي قوي. وحبايبي اللي عندهم ربنا يشفيهم يا رب ويشفي كل مريض اللي عندهم السكر. التوم حلو مفيد قوي ليكوا والله. والكركم، وبرضو الكركم يا ريت تدخليه في اكلاتك كلها، مفيده جدا. هنزل بالفلفل الالوان اهو زي ما انتم شايفين. هقلب شويه عشان بس الفلفل يدبل شويه بس.
في بيضتين اهو هحطهم عليه. انت طبعا لو جبتي كمية اكبر مثلا، في واحدة بتجيب 2 مخ يعني مش مخ واحد، وبتحطي عليه طبعا البيض زيادة، بتزودي زي ما انت عايزة بقى. انا طبعا جايبة المخ اللي هو بتاع الخروف زي ما قلت لكم. لو جبتي انت بقى مخ اللي هو العجل الكبير، بيبقى المخ كبير جدا، بيكفي، يبقى حلو. في ناس بتعمله بانيه، في ناس بتعمله كده مثلا تحمريه في حتة زبدة وترمي عليه مثلا فلفل اخضر بس كده، وبتحمره وخلاص يعني. طبعا ما انت عايزة براحتك خالص. انا حطيت شوية زيت زيتون على الزبدة مع الفلفل زي ما انتم شايفين، عشان لقيت السمنة شربت يعني، الفلفل شربها، فحطيت شوية زيت. هنزل طبعا بالمخ، هجيبه اهو اللي انا قطعته معاكم، هنزل بيه، اقعد اقلب بقى. وبعد ما اقلبه كده وحمره شوية في الزيت،